اليوم جيت لكم فيديو جديد، حلقة جديدة، ايام مبارك، عيد مبارك ان شاء الله متخرجين. واليوم وراح نبدأ المسلسل مال عائلة عراقية، مسلسل الحلقة الثانية. طبعا شوية سويت تعديلات بالبيت ويا رب تعجبكم شوية إذا عرفتوا. يلا خلينا نبدأ. صار الصبح اليوم العيد، لازم أحضر الفطور لبنتي لأن هي جوعانة. هسه خلي أجيب الشربة المفضل مالها والأكلة المفضلة. أوكي خلي أحضر الأكل حتى ما خلي أروح بعدين من بنتي تاكل. يلا بنتي قومي. ها ماما، ها ماما. يلا وخر البطانية. يوم العيد متحمسة؟ اي ماما. بابا قام؟ لا بعده، خل اوكلك انتي اكلي. يلا اسوي اكل لابوك. اوكي؟ اوكي ماما. يلا شرب العصير. ما شنو فاجأتني اليوم؟ الا اقول لك غير انتي، بعدين اني اعطيك اياه. روحي لعبي بالايباد، اذا ابوك اكل يلا اشوفك الهدية. ايه؟ ايه. يا ايباد تريدي مال هلو كيتي لو الاحمر؟ احمر. هاي احمر؟ اي ماما. يلا ايش ما تريدين هلو كيتي؟ اوكي يا بنتي، هسه راح ارجع الهلو كيتي مالتك، و هسه بعدين اسوي اكل لابوك والفطور وبعدين نجيب لك الهدية. ايه؟ ايه ماما. حبيبي قوم، يلا قومت. شنو بيتك؟ يلا تقعد حتى اسوي لك الغداء. شنو تريد؟ بيض؟ يلا. ايه بيض، بس راح اسوي لك بيض. باقي شوية ويصير البيض. يلا صار البيض. اوكي هسه راح اجيب لك الماعون وتاكل. خلي لك، يلا اكل خبز وبيض. ايه هسه راح اكل. يلا ناخذ هدية لبنتنا. ايه اول شي خلينا نفتحها. بنتي. ها ماما. يلا الهدية. ماما كلش متحمسة حتى اشوف. أول هدية تريدينه؟ هذا. يلا شوفي وفتحي. واو ايش قد كبير. انت مو قلتي تحبين السلايم وتريد؟ اموت عليه. كل يوم تقولين يا ماما سلايم من هذا جبنا لك. هسه يا هدية. اريد هاي. يلا. واو ما شقلتوا على مدرستي؟ والله باقي لك يومين ثلاثة وتروحين نسجلك بعد عطلة. ايه. وهاي باقي لك آخر واحد. واو. وفلوس بيه. هاي خلينا نفتح لك. واو شنو هاي الهدية الحلوة. وعندك $20، وهسه راح ارتب الغرفة مالك والألعاب مالك ونجي. ماما ايش قلتي على بيت مالتنا؟ ها؟ ايش قلتي على بيت مالتنا؟ والله ما أدري. والله بدي البيت بعدين راح نحكي عليه بعدنا. ماما بابا قال قريب يم مدرستي صح البيت؟ ايه قريب يم المدرسة. ماما قالت كل شيء تشتري لي. كل شيء؟ راح اجيب حتى مرجوحة كبيرة، صديقاتي عندهم واني ما عندي. هم عندهم صغيرة، انا راح اجيب لك الكبيرة. ايه؟ ايه ماما. يلا رجعي السلايم مالك وهنا. هسه تسوين سلايم؟ اي ماما. يا هو. واو شنو هذا؟ تريدين شنو؟ الوردي، ازرق، ازرق الفاتح؟ وردي. يلا تريدين تتعلمي اول شيء انا راح اعلمك. شلون تسوي؟ تجيبين هاي هذول الاثنين تخبطيهم يصير عندك. خل اجرب. واو شنو هذا السلايم ايش قد حلو. تقدرين. يلا هسه ضمه حتى ما يخرب. اي. وبعدين راح اجي معلم يدرسك حتى من بعد اسبوع اسبوعين حتى من تروحين المدرسة، من تصيرين اول بالروضة تصيرين اشطر وحدة. ياي ماما كلش متحمسة. هسه ما يحتاج مدرس، بدل ما نصرف فلوس انا راح اعلمك. يلا. هسه راح اجيب لك الكتاب واجي اعلمك. تعال خلينا نروح هناك بالهول نقرا. تعال قعدي هنايا. يلا شنو هنايا؟ انت تعرفين تقرين همين، شنو مكتوب هنايا؟ دادا. عفية والله شاطرة. بعد 10 دقايق. يلا حبيبتي كملنا، حتى كتبت الواجبات، وهسه تعلمتي تكتبين والإملاء. اي ماما. هسه يعني ما يحتاج بعد قراية. اي ماما. هسه راح نرجع. يلا حضري نفسك، بعد أيام راح نوديك المدرسة، بالروضة قصدي. Yay. يلا لعبي حتى ما أسوي لك العشاء بيت. ماما تعبت ولا لعبت. يلا بس كل يوم يا بعد إذا يبدأ الدوام، بس بالعطلة أجي أعطيك الآيباد، إيه؟ اي ماما. يلا هالمرة خذي هاي لعبي. والله شو نسوي لهم غدا؟ خل أول شي أرتب المطبخ بعدين أسوي لهم غدا حتى أعرف. أرجع العصير مالتها. هسه هم بدل ما أسوي لها هيك مال هذول أكل، راح أسوي لها غير شي. يلا هسه نظفت ورجع هاي. شنو نسوي لهم؟ يلا خل أحسن نسوي لهم لحم. Okay خل أجيب هاي حتى أقطع بيها اللحم. خل أقعد هنا وأقطعها. Okay أول واحد كملت، هسه راح أسويها وأخلي ثاني واحد وأخلي الثالث واحد. خل أسوي حضرة دقيقة. خل أخليهم، خل أرجعهم. Okay كملنا. خل أشوف شنو أسوي باكر. أوه باكر أريد هم أسوي لحم، ما بقى لحم، وها ما بقى بيض، شو أسوي؟ يلا راح أقول رجلي يروح السوبر ماركت يشتري لنا ويجيب مني كمان. خلها يرجعها. يلا تعالوا العشاء كملت. يلا تعالوا ليش تأخرتوا؟ يلا يلا جيت جيت جيت. شنو هاي العجلة؟ اي ماما جيت جيت. يلا يلا خلي الايباد. يلا خلي اروح اشوف ماما شو تريد، يمكن صار العشاء. يلا خلي اروح. ها ماما شو تريدين؟ يلا اكل العشاء مالتك. خلي اجيب هاي المعونة مالتك حتى شنو خلي بك اللحم. Okay يلا تعالي هنا، تعالي خلي هاي الماعون. يلا انت مو قلتي تحبين اللحم؟ سويت لك لحم. اي ماما. يلا اكلي بالعافية. بسم الله بسم الله بسم الله. يلا اريد منك شي احمد. ها اريد تروح لنا سوبر ماركت تجيب لنا بيض وتجيب لنا لحم، لانه باكر اريد اسوي بيض ولحم. شلون اسوي الفطور وهم العشاء هم انا اريد اسوي لحم. يلا راح هسه راح اروح وتجيب لنا. هسه راح اروح يلا هسه راح اروح اخذ الفلوس واروح المول. راح اروح اقبل اقرب مول. يلا خل اروح. يلا وصلت، خل اخذ اللي احتاجه. هي اول شي ضروري قالت لي اللحم، اذا ما جبت لحم ما اعرف شو اسوي. خل اجيب 3 لانه احنا 3. بعد شنو قالت لي؟ ها بيض. Okay خل اجيب البيض وبعدين راح الزمه بايدي. ونسيت تجيب الحليب. هسه لو ما جبت لها حليب هسه راح تقولي اروح السوق همينه وما بقى مكان. خلي لها بيض، لو كنت اشيله كان ينكسر. خليه يمك البيض وهسه راح اخذه. بعد شنو اخذ؟ اريد اسوي لبنتي مفاجأة، اجيب لها شنو اجيب لها؟ هامستر، عصفور، شنو؟ ها حنين، شو تريد؟ والله اريد ادور حيوانات. اختار كيف. وبنتي تموت على هامستر، وزوجتي عادي إلها الهامستر، مو يلا خل اخذ لها هامستر. خل اروح ادفع. يلا اني اشتريت كلش قد المجموعة هالقد. يلا بس راح اخذ البيض وياه وراح اروح. يلا وصلت البيت. تعاي زوجتي، تعاي ساعديني. يلا يلا جاي. يلا خذ البيت. بس اكو مفاجأة بحلت تقول لبنتي ايه راح اشيلها، بعدين راح اقولها، بس من نحضر كل شي نخلص ما يصير عندنا شي ونقول لها والله جاب لها هامستر. يلا يلا خل ارجع هنا يا خلي. يلا هاي اخذي اغراض وروحي. اعرف انه نسيت الحليب، جبت الحليب. اي والله انا هسه قلت كنت ادق عليك بس ما دقيت، نسيت، بس الاحسن جبت. بابا وصل؟ اي بابا وصل. اريد اروح لبابا. بابا ها شلونك؟ زينب. خلي البيض هنايا واجيب خل الحليب هنايا. الحمد لله كملت. يلا خل يلا خل يلا بنتي روحي هناك لأنه جايبين لك مفاجأة. شنو هي المفاجأة؟ بعدين أقول لك. يلا وقته خلنا ناخذ لها. غمضي عينك. غمضت. يلا تعالي. شنو ماما هذا الصوت مثل حشرة؟ هسه فتحي عيونك. Oh my God، انا ردت هامستر. Wow ماما، wow ايش قد حلو، احلى شيء. شوفوا ماما ايش قد حلو. اي انا الحمد لله كنت احب، لو ما كنت احب الهامستر لو ما كنت اجيب لك هامستر. كلش حلو. يلا تعال خلنا ندور عليها مكان. اي ماما. يلا خلينا نروح وين نجيبه؟ هنايا احسن، نغير هاي المكان وهاي نوخره ونخليه به شي حتى تخلي بيهم بيت الهامستر. ما ادري ماما. يلا انا راح اخليه. يلا يلا كملنا. خلينا نخلي، ليش نخلي هنا لعبي وياه؟ ايه اي ماما ايش قد حلو. اعرفك انت تموتي على الهامستر، واليوم همينا اليوم صديقتي اشترت واحد مثله بس اسود، كلش يجنن. احنا انت ما تحبين اسود، انت تحبين جوزي وجبنا لك جوزي. اي ماما. هسه صار الليل لازم نروح ننام، باكر راح نروح لبيتنا الجديد. بيتنا الجديد yay. يلا هسه روحي نامي، خلي الهامستر ينام خطية. يلا خلينا نروح. تعال اخذي لعابة مالتك واخذي لعابة مالتك وبطانية. يلا صباح الخير حبيبتي. وانتي بألف خير. وخلص الفيديو، لا تنسوا تحطوا ال like وتشتركوا بالقناة. وبس، bye.